من ميزاته أنه دفن بجوار رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونائم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا الآن. سبحان الله، ما أحسن. قال الشاعر: يا خير من دفنت في التراب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. وصاحباك لا أنساهما أبدا، وصاحباك أي أبو بكر وعمر لا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم. أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما ذلت القدم. نسأل الله تعالى أن يلحقنا بهؤلاء الصالحين، نسأل الله تعالى أن يوفقنا كل ما يرضاه.